دكتور، اني سني كلش دا يوجعني، للعلم انا كلش مهتم باسناني، افرشهن 3 مرات وخيط وكلش معتني بيهن، بس قعدت الصبح لقيت دا يأذيني مو مورم. يعني 3 مرات تغسلين باليوم؟ 3 مرات دكتور اغسلهن. تستخدم خيط؟ واستخدم خيط. okay، يلا خلينا نفحص. افتح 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 افتح. هاي شنو هاي؟ 3 مرات مو؟ 3 مرات دكتور. هاي ليش؟ افتح افتح حبيبي افتح، افتحها بصفة هاي. يلا افتح حبيبي افتح. هاي شنو؟ شو متريق اليوم؟ دكتور ما متريق شو، فرش اسناني اني. هاي مال الليل يعني؟ مال الليل هاي دكتور. ماشي. شوف. باوع باوع علي، هاي 3 مرات تفرش باليوم. اي دكتور 3 مرات افرش يوميا، بس ما ادري منين اجني ذنين. يلا ماشي.